الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. نواصل بإذن الله عز وجل في الحديث في كتاب الطهارة عن أقسام المياه في النوع الثاني. تفضل الشيخ. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم اغفر لنا ولشيخنا وللحاضرين. قال المصنف رحمه الله: النوع الثاني من المياه الطاهر غير المطهر، وقد أشار إليه بقوله: وإن تغير لونه أو طعمه أو ريحه أو كثير من صفة من تلك الصفات لا يسير منها، بطبخ طاهر فيه أو بطاهر من غير جنس الماء لا يشق صونه عنه ساقط فيه، كزعفران لا تراب ولو قصدا، ولا ما لا يمازجه مما تقدم، فطاهر لأنه ليس بماء مطلق. طيب، والآن سيتكلم في النوع الثاني من أنواع المياه. وتذكرون في الدرس الماضي نحن بدأنا بتعريف كتاب الطهارة، تعرفنا الكتاب والطهارة ومناسبة البدء بها، وتكلمنا عن أنواع المياه وسبب انحصارها، ثم تكلمنا عن النوع الأول وهو الماء الطهور، وذكرنا حده وأيضا حكمه وأيضا الطوارئ التي تطرأ عليه. واليوم نتكلم عن النوع الثاني. والنوع الثاني وهو الطاهر، من الفقهاء من يقول بأنه يحد، يعني يعرف بتعريف معين، ومنهم وهم فقهاء مذهب الحنابلة وغالبهم يقولون أنه يعد، يعني نذكر له صور، الصورة الأولى الثانية الثالثة الرابعة، فنذكره على شكل صور وليس له تعريف محدد. هذا الطاهر، وهو غالب عمل فقهاء الحنابلة على هذا، أنهم يذكرون صورا يجعلونها من قبيل الماء الطاهر. قال: النوع الثاني من المياه الطاهر غير المطهر، وأشار إليه بقوله: وإن تغير لونه أو طعمه أو ريحه أو كثير من صفة من تلك الصفات لا يسير منها، يعني حصل فيه تغير بماذا؟ قال: بطبخ طاهر فيه، هذا أولا، أو بطاهر من غير جنس الماء لا يشق صونه عنه ساقط فيه، كزعفران. يعني الأول طاهر طبخ فيه، والثاني طاهر سقط فيه. طيب، الطاهر الذي سقط فيه ضبطه بضابطين. قال: أن يكون من غير جنس الماء، لأنه إذا كان من جنس الماء نقلناه إلى إيش؟ إلى الطهور. وش هو اللي من جنس الماء؟ ذكرناه في الدرس الماضي: الملح المائي. فهنا لما قال من غير جنس الماء أراد أن يخرج الملح المائي، لأن الملح المائي هو من جنس الماء وهو لا يخرج الماء عن صفة الطهورية. ثم قال: لا يشق صونه عنه، هذا الضابط الثاني في الساقط، أن لا يشق صون الماء عنه، لأن ما شق صون الماء عنه فهو من القسم الأول الطهور. نعم. فهو هنا أتى بصورتين، قال: الطاهر المطبوخ في الطهور، والثاني الساقط الذي من غير جنس الماء ولم يشق صونه، فهو ماذا؟ فهو طاهر. وذكر مثالا عليه الزعفران، ونمثل الآن بأمثلة كثيرة في هذه الصورة. ثم قال: لا تراب ولو قصدا، يعني التراب هل يسلب الماء الطهور طهوريته أم لا؟ لا. قال: ولو كان وضع قصدا، ولو جاء شخص عنده ماء طهور فوضع فيه التراب قصدا فإنه لا يسلب الماء طهوريته. ولا ما لا يمازجه، لأن الذي يمازج تقدم الكلام عنه بأنه طهور، فطاهر لأنه ليس بماء مطلق. طبعا أنتم تعرفون الماء، لو عندنا ماء وطبخنا فيه مرق لحم فخرج لنا مرق، خرج عن مسمى الماء، ما عاد يسمى ماء مطلق. أو وضعنا على الماء ورد سميناه ماء الورد ونحوه. تفضل. هذه الصورة الأولى الذي تتغير أحد صفاته أو كثير منها. طبعا قال: أو كثير من صفة من تلك الصفات لا يسير منها، يعني لو كان التغير في صفة من هذه الصفات اللي هي الطعم والرائحة واللون التغير يسير ليس بكثير فهو غير مؤثر. المقصود التغير الكثير. نعم. أو رفع بقليله حدث مكلف أو صغير فطاهر، لحديث أبي هريرة رضي الله عنه: لا يغتسلن أحدكم في الماء الدائم وهو جنب، رواه مسلم.
وعلم منه أن المستعمل في الوضوء والغسل المستحبين طهور كما تقدم، وأن المستعمل في رفع الحدث إذا كان كثيرا طهور، لكن يكره الغسل في الماء الراكد. هذه الصورة الثانية من صور الماء الطاهر. الصورة الأولى ما تغيرت إحدى صفاته بطبخ فيه أو ساقط فيه. الصورة الثانية ما رفع بقليله حدث، قال أو رفع بقليله حدث مكلف أو صغير فطاهر، لحديث أبي هريرة رضي الله عنه لا يغتسلن أحدكم في الماء الدائم وهو جنب. طيب ما هو وجه الدلالة من الحديث؟ الحديث يقول لا يغتسلن أحدكم في الماء الدائم وهو جنب. أيوة نعم تفضل. ولا تستباح، أحسنت، دل على تحريم الاغتسال. قال لا يغتسلن أحدكم في الماء الدائم وهو جنب، دل على تحريم الاغتسال في الماء الدائم الثابت المستقر وهو جنب. وفهم منه أنه لما كان هذا الماء حرم الاغتسال فيه ومنع من الاغتسال فيه فإنه سيتأثر ولا شك الماء به، سيتأثر به الماء. وبعض الفقهاء وهي رواية ثانية عن الإمام أحمد في المذهب يقول لا يؤثر، يقول لأن الكلام كان في ماذا؟ في حكم الاغتسال وليس في حكم الماء، ولكن مقتضى قواعد المذهب التأثير. ثم قال وعلم منه أن المستعمل في الوضوء والغسل المستحبين طهور، وهذا سبق بيانه، إذا استعمل في غسل مستحب فهو طهور أو في وضوء مستحب، ولذلك قال كما تقدم. لماذا؟ لأنه لم يقع به رفع حدث، وضابط الماء الطاهر رفع بقليله حدث. الوضوء المستحب والغسل المستحب يعني نسميه تجديد الوضوء أو تجديد الغسل، ما رفع به حدث، وإنما الإنسان على طهارة لكنه أراد التجديد. قال وعلم منه أيضا أن المستعمل في رفع الحدث إذا كان كثيرا طهور، لأنه ضبط عبارته فقال أو رفع بيش بقليله حدث. نعم، فخرج بهذه العبارة أمرين، خرج بالقليل الكثير فهو طهور، وخرج بالحدث ما كان عن غير حدث كالغسل والوضوء المستحبين. قال لكن يكره الغسل في الماء الراكد. هذا تفريع على هذه المسألة. قال إذا كان عندنا ماء راكد لا يجري فإنه يكره الغسل فيه. لماذا؟ أيوة لاحتمال تأثره. نعم تفضل. ولا يضر اغتراف المتوضئ لمشقة تكرره ولا يضر اغتراف المتوضئ لمشقة تكرره بخلاف من عليه حدث أكبر، فإن وانغمس وهو أو بعضه في قليل لم يرتفع حدثه وصار الماء مستعملا، ويصير الماء مستعملا في الطهارتين بانفصاله لا قبله ما دام مترددا على الأعضاء. نعم، هذه مسألة اغتراف المحدث بيده، لأن الآن هو يتكلم عن الماء الذي رفع بقليله حدث. يقول ما حكم اغتراف المحدث بيده من الماء؟ هل يؤثر ولا لا؟ عندنا إنسان محدث ليس بمتطهر فاحتاج أن يغترف من الماء، فذكروا هنا 3 صور. الصورة الأولى أن يغترف دون أن ينوي أن يكون الاغتراف لرفع الحدث أو لا. والصورة الثانية أن ينوي بغرفته رفع الحدث. والصورة الثالثة أن ينوي الاغتراف فقط. واضح؟ الصورة الأولى ألا ينوي رفع حدث ولا اغتراف، والصورة الثانية أن ينوي رفع الحدث، والصورة الثالثة أن ينوي الاغتراف. فالصورة الأولى إذا لم ينوي رفع حدث ولا اغتراف قالوا يتأثر الماء في الطهارة الكبرى في الحدث الأكبر اللي هو موجبات الغسل، دون الطهارة الصغرى اللي هي نواقض الوضوء. فلو كان عليه موجب من موجبات الغسل تأثر هذا الماء باغترافه منه. طيب، والصورة الثانية إذا نوى رفع الحدث واغترف من الماء وهو ينوي رفع الحدث، فهذا يؤثر في الثنتين الصغرى والكبرى. والصورة الثالثة إذا نوى مجرد الاغتراف لم ينوي رفع حدث، فما الحكم هنا؟ لا يتأثر الماء. قالوا لأن يده تصبح كالآلة، كأنه أخذ الماء بكوب أو أخذه بكاسة أو غيره.
كلها في الحدثين. نعم. إذن هذه 3 حالات هي اللي تكلم عنها المصنف. نقرأ المتن وستتبين من خلاله. قال: ولا يضر اغتراف المتوضئ لمشقة تكرره. وهذه هي الصورة الأولى إذا كان ينوي مجرد الاغتراف، فهذا لا يضره ولا يتأثر الماء بذلك. لماذا؟ لأنه إنما أراد الاغتراف. قال: بخلاف من عليه حدث أكبر. طبعا فهمنا من قوله ولا يضر اغتراف المتوضئ لمشقة تكرره مع العبارة التي نقرأها الآن: بخلاف من عليه حدث أكبر. قال: فإن نوى وانغمس هو أو بعضه في قليل لم يرتفع حدثه وصار الماء مستعملا. فهذا الاغتراف من خلال الكلام هذا له 3 صور: ألا ينوي اغترافا ولا رفع حدث، فهذا يؤثر في الماء في الطهارة الكبرى وهي الاغتسال دون الطهارة الصغرى وهي الوضوء. ثانيا أن ينوي رفع الحدث، فهنا يتأثر في الصورتين في الكبرى والصغرى. ثالثا أن ينوي مجرد الاغتراف، فهنا لا يتأثر الماء ولا يخرج عن كونه ماء طهورا. طبعا معنى يتأثر الماء يعني يخرج إلى إيش؟ إلى كونه إيش؟ طاهر. إن كلامنا الآن في الماء الطاهر، وليس معناها أن يخرج إلى أن يكون نجس، لا، إنما يخرج إلى أن يكون طاهرا. طبعا قوله هنا بخلاف من عليه حدث أكبر اللي هي الصورة اللي ذكرتها في الحدث الأكبر. فإن نوى وانغمس هو أو بعضه في قليل لم يرتفع حدثه. يعني لو نوى الطهارة في الكبرى وانغمس في ماء قليل فهل يرتفع حدثه؟ يقول لا، وصار الماء مستعملا، لأنه لا يرفع حدثه إلا الماء الكثير. أو غمس فيه أي في الماء القليل كل يد مسلم مكلف. لا، هنا قبله قال: ويصير الماء مستعملا في الطهارتين بانفصاله لا قبله ما دام مترددا على الأعضاء. طبعا هذا في الماء الطاهر وفي الماء النجس. حتى نحكم بأن هذا ماء طاهر لابد أن ينفصل عن العضو، لأن الماء ما دام جاريا على العضو لا يحكم عليه بأنه طاهر ولا يحكم عليه بأنه نجس. حتى نحكم على هذا الماء بأنه طاهر أو نحكم عليه بأنه نجس لابد أن ينفصل عن العضو. فإذا انفصل عن العضو وكان مستعملا في طهارة عن حدث صار طاهرا، وإذا خالطه نجاسة وانفصل هذا الماء صار إيش؟ نجسا. سيبدأ الآن في ذكر الصورة الثالثة من صور الماء الطاهر. تفضل. أو غمس فيه أي في الماء القليل كل يد مسلم مكلف قائم من نوم ليل ناقض لوضوء قبل غسلها 3 فطاهر نوى الغسل بذلك الغمس أو لا. وكذا إذا حصل الماء في كلها ولو باتت مكتوفة أو في جراب ونحوه، لحديث: إذا استيقظ أحدكم من نومه فليغسل يديه قبل أن يدخلهما في الإناء 3 فإن أحدكم لا يدري أين باتت يده. رواه مسلم. ولا أثر لغمس يد كافر وصغير ومجنون وقائم من نوم نهار أو ليل إذا كان نومه يسيرا لا ينقض الوضوء. والمراد باليد هنا إلى الكوع، ويستعمل هذا الماء إن لم يوجد غيره ثم يتيمم. نعم. هذه الصورة الثالثة اللي ذكرناها من صور الماء الطاهر. الصورة الأولى إذا تغيرت إحدى صفاته الثلاث بطبخ فيه أو ساقط فيه من غير جنس الماء ولا يشق نزحه. والصورة الثانية إذا رفع بقليله حدث. والصورة الثالثة إذا غمس فيه يد قائم من نوم ليل ناقض لوضوء. وهذه قيود مهمة. قال غمس فيه، طبعا فيه يعني في إيش؟ في الماء ليش؟ القليل، وضبطها هنا قال في الماء القليل كل يد، يعني كل اليد. واليد هنا وش مقصود بها؟ الكف، ليس المقصود اليد كلها، إنما المقصود الكف. مسلم هذا الضابط الثالث، مكلف هذا الضابط الرابع، قائم من نوم ليل هذا الضابط الخامس، أن يكون النوم ناقضا للوضوء هذا الضابط السادس، قبل غسلها 3 هذا الضابط السابع. يعني 7 قيود ذكرها المصنف في تحول الماء هنا من كونه طهورا إلى كونه طاهرا. لا بد من تحقق هذه الأمور 7: أن يغمس يده في الماء القليل، وأن تكون اليد كلها أي الكف كله، وأن يكون مسلما، وأن يكون مكلفا، وأن يكون عن نوم ليل، وأن يكون النوم ناقضا للوضوء، وأن يكون ذلك قبل أن يغسل يديه. طيب،
لما قال هنا من نوم ليل ناقض لوضوء، يعني فيه نوم غير ناقض الوضوء، أي النوم اليسير، النوم اليسير، ويخرج بنوم الليل نوم النهار. نعم. طيب لماذا الحنابلة وضعوا هذه القيود كلها؟ أيوة، الحديث قال إذا استيقظ، يعني العلة عندهم إيش؟ تعبدية، لأن العلة عندهم تعبدية، ودائما إذا شددوا الحنابلة وضعوا قيود اعرف أن العلة في هذه المسألة تعبدية، حتى نقتصر على هذا الموضع ولا نجاوزه إلى غيره. قال وكذا، طبعا قال فطاهر، نوى الغسل بذلك الغمس أو لا، يعني بغض النظر هل نوى الغسل أم لم ينوه، ما دام غمس اليد فهي تحول الماء من كونه طهور إلى كونه طاهر. قال وكذا إذا حصل الماء في كلها، يعني إيش؟ وكذا إيش معنى العبارة هذه؟ وكذا إذا حصل الماء في كلها، كل إيش؟ اليد. نعم، يريد أن يقول لو جاء بالماء وصبه من أعلى اليد إلى أسفلها لا يضر، فإنه هذا لا يضر. لماذا؟ لأن العلة تعبدية، ولذلك قال بعدها ولو باتت مكتوفة، يعني لو كتف يدينه وقال يدينه لم تتحرك، لأنكم تعرفون أن بعض الفقهاء ذكر هنا علة، وقالوا أن النائم ربما باشرت كفه بعض مواضع النجاسة، ربما جاءت إلى قبله أو دبره أو غير ذلك فجاء فيها شيء من النجاسة، بعضهم ذكر هذه العلة، فيقول حتى ولو كانت مكتوفة نحن نقول العلة تعبدية ويكفي. أو في جراب، يعني وضعها في مثلا سوس، فهذا لا يخرج الحكم، لا يخرج الحكم ولا يؤثر عليه ونحوه. ثم قال لحديث إذا استيقظ أحدكم، ثم ذكر هنا مخالفة القيود، قال ولا أثر لغمس يد كافر، لأنه ذكر من القيود أن يكون مسلما، وصغير لأنه ذكر من القيود أن يكون مكلفا، ومجنون لأنه ذكر من القيود أن يكون مكلفا، وقائم من نوم نهار أو ليل إذا كان نومه يسيرا، نوم النهار لأنه قال نوم الليل، أو ليل إذا كان النوم يسير لا يضر. ثم قال والمراد باليد هنا إلى الكوع. وش الكوع؟ أي نعم، هنا نظم يقول وعظم يلي الإبهام كوع وما يلي الخنصر الكرسوع والرسغ ما وسط، وعظم يلي إبهام رجل ملقب ببوع فخذ بالعلم واحذر من الغلط. أعيدها، وعظم يلي الإبهام كوع، وعظم يلي الإبهام، وين الإبهام؟ هذا الإبهام، وعظم يلي الإبهام كوع، وما يلي الخنصر الكرسوع، الخنصر وين؟ الإصبع الصغيرة، فما يليها يسمى الكرسوع، والرسغ ما وسط، هذا الرسغ يعني هذا الكوع وهذا الكرسوع وما بينهما يسمى الرسغ، الرسغ بالغين. وعظم يلي إبهام رجل ملقب، هذا في الرجل، وعظم يلي إبهام رجل ملقب ببوع فخذ بالعلم واحذر من الغلط. هذان البيتان يبينان المقصود بهذه المصطلحات، الكوع والكرسوع والرسغ والبوع. قال هنا والمراد باليد هنا إلى الكوع، اللي ذكرنا أنها الكف، فهذه هي اليد. ويستعمل هذا الماء إن لم يوجد غيره ثم يتيمم، وهذا مثل ما ذكرنا في الدرس الماضي أن من قواعد المذهب أنه لا يضر الجمع بين الطهارتين الأصلية والبدلية، فهم يحتاطون في باب العبادات. ومن قواعد الاحتياط أنهم يقولون يتوضأ ثم يتيمم. طبعا التوضؤ ضابطه إذا لم يوجد غيره، هذا ظاهر. تفضل. وكذا ما غسل به الذكر والأنثيان لخروج مذي دونه لأنه في معناه، وأما ما غسل به المذي فعلى ما يأتي. نعم. هذه الصورة الرابعة من صور انتقال الماء من كونه طهور إلى كونه طاهر. قال وكذا ما غسل به الذكر والأنثيان لخروج مذي، يعني إذا خرج المذي من الإنسان وغسل ذكره والأنثيان هي الخصيتان، فإذا غسلهما بهذا الماء لخروج المذي فالماء الذي ينفصل بعد ذلك طاهر دون المذي. المذي ايش حكمه؟ نجس، دون المذي النجس. يعني لو كان هذا الماء غسل به المذي وانفصل فهو ايش؟
فهو نجس. هذا الماء المنفصل هنا لم يغسل به المذي، إنما غسل به الذكر والأنثيان. تفضل. أو كان آخر غسلة زالت النجاسة بها وانفصل غير متغير فطاهر، لأن المنفصل بعض المتصل والمتصل طاهر. أو كان آخر غسلة زالت النجاسة بها. المذهب كم يشترط في غسل النجاسة؟ 7 غسلات. فمقصود هنا آخر غسلة زالت النجاسة بها يعني الغسلة 7، وضبطها بضابط آخر: وانفصل غير متغير. أما لو انفصل وهو متغير فإنه يبقى نجس. فهذا الضابط أو هذه الصورة لها قيدان: القيد الأول ويزيد حتى ينفصل غير متغير. الصورة هذه لها قيدان: القيد الأول أن تكون آخر غسلة زالت النجاسة بها، والضابط أو القيد الثاني أن ينفصل الماء غير متغير بالنجاسة. قال: فطاهر لأن المنفصل بعض المتصل والمتصل طاهر. ما دام أن المنفصل هذا الماء انفصل عن متصل، والمتصل ما دام طاهر فمن انفصل عنه فهو طاهر، ولو كان المتصل نجس فمن انفصل عنه فهو نجس. وذكرنا قبل قليل أن الماء حتى يحكم بطهارته أو نجاسته لابد أن ينفصل عن العضو، لا يقال ما دام هو على العضو بأنه طاهر أو يقال عنه بأنه نجس. تفضل. النوع الثالث النجس، وهو المشار إليه بقوله: والنجس ما تغير بنجاسة قليلا كان أو كثيرا. وحكى ابن المنذر الإجماع عليه. أو لاقاها أي لاقى النجاسة وهو يسير دون القلتين، فينجس بمجرد الملاقاه ولو جاريا، لمفهوم حديث: إذا بلغ الماء قلتين لم ينجسه شيء. أو انفصل عن محل نجاسة متغيرا أو قبل زوالها فنجس، فمن فصل قبل 7 نجس، وكذا من فصل قبل زوال عين النجاسة ولو بعدها أو متغيرا. نعم، هذا القسم الثالث أو النوع الثالث من أنواع المياه. طبعا قبل أن نبدأ فيه، ما حكم الماء الطاهر اللي ذكرنا صوره؟ نحن ذكرنا هنا 5 صور للماء الطاهر. ما حكمه؟ هل يرفع الحدث؟ هل يزيل النجس؟ على المذهب لا يرفع حدثا ولا يزيل نجسا، وإنما يستعمل في العادات دون العبادات. يقولون لا يرفع حدثا ولا يزيل نجسا، وإنما يستعمل في العادات دون العبادات. إيش معنى العادات؟ يعني مثلا تشرب، الشرب، الأكل ونحوه يستعمل في العادات التي يعتادونها الناس دون العبادات. النوع الثالث قال النجس. طبعا النجس يضبطونه بأربعة أمور. يقولون نجس ونجس ونجس ونجس، يعني بكسر الجيم وفتحها وضمها وإسكانها. هذه كلها تصلح في ضبط هذا اللفظ. قال النوع الثالث النجس، وهو المشار إليه بقوله: والنجس ما تغير بنجاسة قليلا كان أو كثيرا. وحكى ابن المنذر الإجماع عليه. هذا النوع الأول منه ما تغير بنجاسة. والثاني لاقى النجاسة وهو يسير، لاقى النجاسة وهو يسير دون القلتين. الآن الماء قد يرد على النجاسة، والصورة الثانية النجاسة ترد على الماء. الماء يرد على النجاسة، والصورة الثانية النجاسة ترد على الماء. طبعا إذا تغير بالنجاسة فلا إشكال عندنا أنه نجس، ولذلك ابن المنذر حكى الإجماع على هذه الصورة لأنه ليس فيها خلاف. الصورة الثانية قال ما لاقاها، يعني لاقى النجاسة وهو يسير. ونعرف نحن ذكرنا في الدرس الماضي ضابط اليسير والقليل، ضابط القليل والكثير في الماء. فالكثير قلتان فأكثر، واليسير أو القليل ما دون القلتين. قال أو لاقاها يعني لاقى النجاسة وهو يسير دون القلتين فينجس بمجرد الملاقاة. فكأن يقول عندنا الماء، لو رجعنا إلى التقسيم اللي ذكرنا سابقا، الماء إما أن يكون أقل من القلتين، وإما أن يكون قلتين فأكثر، وإما أن يكون مستبحر. فالماء الذي دون القلتين ما حكمه؟
فهو إذا طرأت عليه النجاسة فهو بغض النظر تغير أم لم يتغير، وبغض النظر عن النجاسة نوعها، هل هي بول الآدمي وعذرته أم ليست هي. النوع الثاني القلتان، الماء الكثير اللي هو القلتان فأكثر. فذكرنا أن للمذهب فيه قولان. المتقدمون من فقهاء الحنابلة يفرقون بين البول والعذرة المائعة، فيقولون إذا وردت على الماء الكثير فإنها تنقله إلى النجاسة بغض النظر عن التغير. والمتأخرون وهو معتمد المذهب أن الكثير قلتان فأكثر إذا طرأت عليه نجاسة لا ينجس إلا بالتغير بأحد الأوصاف الثلاثة، الطعم أو اللون أو الرائحة، سواء كانت النجاسة بول الآدمي وعذرته أم ليست هي. هناك نوع ثالث اللي يسمونه الماء المستبحل، وذكرها المصنف تبعا في مسألة مصانع طهور مكة اللي تذكرونها. الماء المستبحل يعني مياه البحار والأنهار، فهذه يقولون لا يضرها النجاسة لماذا؟ لمشقة نزحها. طبعا قال هنا أو لاقاها وهو يسير أو انفصل عن محل نجاسة متغيرا أو قبل زوالها. قبل قليل ضبطنا من أنواع الماء الطاهر إذا كان آخر غسلة زالت بها النجاسة وانفصل غير متغير بالنجاسة. فهنا إذا كان انفصل عن محل نجاسة متغيرا بالنجاسة فهو نجس، أو كان قبل زوال النجاسة انفصل قبل زوال النجاسة فهو نجس. ولذلك قال هنا أو انفصل عن محل نجاسة متغيرا أو قبل زوالها فنجس، فمن فصل قبل السابعة نجس، وكذا من فصل قبل زوال عين النجاسة ولو بعدها أو متغيرا. هذه الأنواع الثلاثة. طب ما حكم الماء النجس؟ ما حكم استعماله؟ يحرم استعماله مطلقا إلا في حال الضرورة اللي يذكرونها كمن غص بلقمة ولم يجد عنده إلا هذا الماء فيستعمله بقدر الضرورة، لأن الضرورة تقدر بقدره. تفضل. فإن أضيف إلى الماء النجس قليلا كان أو كثيرا طهور كثير بصب أو إجراء ساقية إليه ونحو ذلك طهر، لأن هذا القدر المضاف يدفع النجاسة عن نفسه وعما اتصل به غير تراب ونحوه، فلا يطهر به نجس. أو زال تغير الماء النجس الكثير بنفسه من غير إضافة ولا نزح، أو نزح منه أي من النجس الكثير فبقي بعده أي بعد المنزوح كثير غير متغير، طهر لزوال علة تنجسه وهي التغير. والمنزوح الذي زال مع نزحه التغير طهور إن لم تكن عين النجاسة به، وإن كان النجس قليلا أو كثيرا مجتمعا من متنجس يسير فتطهيره بإضافة كثير مع زوال تغيره إن كان. ولا يجب غسل جوانب بئر نزحت للمشقة. تنبيه: محل ما ذكر إن لم تكن النجاسة بول آدمي أو عذرته فتطهير ما تنجس بهما من الماء إضافة ما يشق نزحه إليه، أو نزح يبقى بعده ما يشق نزحه، أو زوال تغير ما يشق نزحه بنفسه، على قول أكثر المتقدمين ومن تابعهم على ما تقدم. نعم. هذه مسألة كيف يطهر الماء النجس، كيف نطهر الماء النجس. وذكر أن الماء النجس إما أن تكون النجاسة غير بول الآدمي وعذرة المائعة، وإما أن تكون هي. فالأمر هذا طرق تطهير الماء النجس لها صورتان إجماليتان: إذا كانت النجاسة بالنظر للنجاسة إذا لم تكن بولا وعذرة مائعة، الثاني إذا كانت بولا وعذرة مائعة. فنأتي إلى الصورة الأولى والحالة الأولى. قال: فإن أضيف إلى الماء النجس، يعني إذا كانت النجاسة ليست بول آدمي ولا عذرته المائعة، فهناك ثلاث طرق لتطهيرها: الطريقة الأولى المكاثرة، والطريقة الثانية التغير بنفسها، والطريقة الثالثة النزح. المكاثرة والتغير والنزح. فالطريقة الأولى قال: إذا أضيف إلى الماء النجس قليلا كان أو كثيرا طهور كثير بصب أو إجراء ساقية إليه أو نحو ذلك طهر. قال: لأن هذا القدر المضاف يدفع النجاسة عن نفسه وعما اتصل به قال: غير تراب ونحوه فلا يطهر به. قالوا: وكل ما كان من الأجزاء الأرضية كالنورة والرمل وما لا يدفع النجاسة لا يقع به التطهير، فلا بد أن يكون هذا المضاف يحصل به التطهير.
الحالة الثانية أو الأمر الثاني مما يزيل تغير النجاسة أو زال تغير الماء النجس الكثير بنفسه، يعني تغير بنفسه من غير إضافة ولا نزح، فهو أيضا طريق ثاني. طريق الثالث إذا نزح منه من النجس الكثير وبقي بعده كثير غير متغير، يعني الطريقة الأولى الإضافة والمكاثرة، تأتي بماء فتضيفه إليه. الطريقة الثانية هو بنفسه يتغير. الطريقة الثالثة أن ينزح منه ويبقى عندنا بعد النزح ماء كثير، يعني قلتان فأكثر وغير متغير، أن يكون كثيرا وأن يكون غير متغير. قال كثير غير متغير طهر لزوال علة تنجيسه أو تنجسه وهي التغير. ثم قال والمنزوح الذي زال مع نزحه التغير طهور إن لم تكن عين النجاسة به. المنزوح الذي زال معه إيش؟ أيوة التغير الذي زال مع نزحه التغير. هذا حكم، ما حكم هذا الماء المنزوح؟ طهور، وقيده بأن لا تكون عين النجاسة فيه. أما لو كانت عين النجاسة، يعني لو كان عندنا عذرة أكرمكم الله، عذرة كلب في الماء فزالت مع هذا المنزوح فلا، لأن عين النجاسة وقعت في هذا الماء المنزوح. قال وإن كان النجس قليلا أو كثيرا مجتمعا من متنجس يسير فتطهيره بإضافة كثير مع زوال تغيره إن كان. يعني الصورة هذه إذا كان النجس قليلا أو كثيرا مجتمعا من متنجس يسير، يعني النجاسة يسيرة، فكيف تطهر؟ قال بإضافة كثير مع زوال تغيره إن كان، يعني إن وجد، فلا يكفي فيه النزح. يعني كأنه يقول إذا كان الماء قليلا ما يصلح فيه النزح. لماذا؟ لقلته. أما الماء الكثير قبل قليل عندنا 3 صور فيه: المكاثرة والإضافة والتغير بنفسه والنزح. الماء إذا صار قليلا، وهي هذا العبارة التي تكلم عنها المصنف، إذا كان قليلا فله صورتان في التطهير: الإضافة والمكاثرة، والثاني أن يتغير بنفسه ولا يصلح فيه النزح، لأنه لو نزح منه فهو قليل. فنحن اشترطنا في النزح أن يبقى بعد النزح إيش؟ ماء كثير، يعني قلتان فأكثر غير متغير، وهذا لا يتحقق في هذه الصورة. ما يكفي فيه النزح. القليل التغير بنفسه، لا التغير بنفسه هذا لا إشكال فيه، لأن التغير بنفسه هذا باب ثاني عند الفقهاء يسمونها الاستحالة، يعني تستحيل العين إلى عين ثانية. فهنا استحال الماء من كونه نجس إلى كونه طهور، ما دام تغير بنفسه فلا إشكال. يكون إيش؟ هل هذا ممكن في القليل التغير بالنفس؟ نعم ممكن في القليل. أيوة مع زوال تغيره إن كان، ففهم منه أن التغير بالنفس لا إشكال، إذا تغير بنفسه فلا إشكال في هذا. النزح معناه أنك تجذب منه، تطلع منها الماء حتى يبقى كثير غير متغير. أي نعم. قال ولا يجب غسل جوانب بئر نزحت في المشقة. فإذا كانت هذه البئر نزحت وفيها نجاسة فلا نغسل جوانبها، لأن هذا يعسر ويشق. ثم قال تنبيه: محل ما ذكر إن لم تكن النجاسة بول آدمي أو عذرته فتطهير ما تنجس بهما من الماء إضافة ما يشق نزحه إليه، أو نزح يبقى بعده ما يشق نزحه، أو زوال تغير ما يشق نزحه بنفسه. شوف حتى هنا لما تكون النجاسة بول آدمي أو عذرته، إذا زال تغيرها بنفسها طهرت، مع أنها بول وعذرة. لماذا؟ لأني ذكرت لكم أن هذه الصورة عندنا مسألة ثانية يتكلم عنها الفقهاء، في مسألة يسمونها الاستهلاك، وفي مسألة يسمونها الاستحالة. والاستحالة أن تنقلب العين من كونها عين نجسة إلى أن تكون عينا طاهرة. فذكروا لو أن عندنا كلب أكرمكم الله، فانتقل الكلب إلى أن يصير مع الوقت ومع الزمن تغير وصار رماد، فما حكم استعمال هذا الرماد مثلا في إيقاد النار؟ هل يقال أنه أصله كلب؟ قالوا لا، قد تحولت عينه إلى عين أخرى. الخمرة إذا انقلبت إلى أن تكون إيش؟ خلا. هذا معنى الاستحالة، انقلاب العين من عين إلى عين أخرى، فلا تعطى بعد انقلابها حكم العين المنقولة عنها، تعطى حكم ما صارت إليه. ومعنى الاستهلاك
هو أن يضاف شيء يسير إلى شيء كثير ويستهلك فيه، يعني يذهب، مثل كثير مما يستعمل الآن، يعني كثير من الأدوية التي تستعمل الآن هي مستهلكة، يعني يأتون مثلا بكمية يسيرة مثلا من المخدر فيضعونه في كميات كثيرة من الدواء فيستهلك في هذا الدواء ولا يصبح بذاته مؤثرا، فهذا مثله الاستهلاك، وهي تصبح الآن يسمونها نظرية الاستهلاك ونظرية الاستحالة. أن تذوب العين في المادة التي أضيفت إليها، والاستحالة أن تنقلب العين من حقيقة إلى حقيقة أخرى. ثم قال على قول أكثر المتقدمين ومن تابعهم. لماذا جاء المصنف بهذه العبارة؟ ما عندهم التفريق هذا بين بول الآدمي وعذرته، وهو المذهب، فهو يقول هذا الكلام اللي فرقنا به بين أن تكون تطهير ما النجاسة إذا لم تكن بول آدمي وعذرته، نفرق بينها وبين ما إذا كانت بول آدمي وعذرته بناء على قول المتقدمين أنهم يفرقون بهذا. أما المتأخرين فلا نحتاج إلى مثل هذا التفريق، إنما المتأخرون يذكرون طرق تطهير النجس إذا كان كثيرا وإذا كان قليلا. نعم. ودون عبرة بنوع النجاسة، كانت بول آدمي وعذرته أم لم تكن. وإن شك في نجاسة ماء أو غيره من الطاهرات، أو شك في طهارته أي طهارة شيء علمت نجاسته قبل الشك، بنى على اليقين الذي علمه قبل الشك، ولو مع سقوط عظم أو روث شك في نجاسته، لأن الأصل بقاؤه على ما كان عليه، وإن أخبره عدل بنجاسته وعين السبب لزم قبول خبره، وإن اشتبه طهور بنجس حرم استعمالهما. طبعا هو سيذكر الآن مسألة لها صلة بالماء، وهي مسائل الشك والاشتباه. والشك والاشتباه سيذكر له أحكام: أن يشتبه الماء الطهور بالنجس، والطهور بالطاهر، والمباح بالمحرم، والثياب الطاهرة بالنجسة، والثياب المباحة بالمحرمة. هذه 5 صور في الاشتباه سيذكرها المصنف تبعا. قال: وإن شك في نجاسة ماء أو غيره من الطاهرات، أو شك في طهارة شيء علمت نجاسته، بنى على اليقين. وهذا دائما إذا شك الإنسان في أمر فهو يبني على اليقين. فلو شككت مثلا في الصلاة هل صليت 4 أو 5، فاليقين الأقل. شكيت هل صليت 4 أو 3، فاليقين 3 وتضيف 4. لو شكيت هل الماء هذا طهور أو نجس وكان أصله أنه طهور، فتبني على اليقين وهو أنه طهور. ولو رؤية حول الماء نجاسة، يعني رؤية أن كلبا أثره قريب من الماء أو نحوه، وشككت هل هذا الماء ولغ فيه الكلب أم لم يلغ فيه الكلب، فالأصل أنه لا، أنه مدام أن فيه شيء يدل عليه أصل أنه نجس، لأن نعمل بالمرجحات والقرائن. ولذلك قال هنا: وإن شك في نجاسة ماء أو غيره من الطاهرات، أو شك في طهارته أي طهارة شيء علمت نجاسته قبل الشك، بنى على اليقين الذي علمه قبل الشك. أي نعم، إذا كان بعيد فالأصل الماء طهور. نعم. ولو مع سقوط عظم أو روث شك في نجاسته، قال: لأن الأصل بقاؤه على ما كان عليه. ويستدلون على ذلك بحديث أبي سعيد الخدري رضي الله عنه، وهو إن كان ليس في هذا الموضع لكنه أصل في مسائل الشك: إذا شك أحدكم في صلاته فلم يدري كم صلى 3 أم 4 فليطرح الشك وليبني على ما استيقن. وفي الحديث الآخر قال: إذا شك أحدكم هل سمع فلا ينصرف حتى يسمع صوتا أو يجد ريحا، فلا ينصرف حتى يسمع صوتا أو يجد ريحا. قال: وإن أخبره عدل بنجاسته وعين السبب لزم قبول خبره. وإن أخبره عدل بنجاسته، يعني إذا كان عندنا عدل أخبره بأن هذا الماء نجس تنجس، وعين السبب، حدد السبب الذي وقعت به النجاسة، قال: رأيت كلبا ولغ فيه، فهنا يلزم أن يقبل هذا الخبر ويعتبر هذا الماء قد تنجس. فضل. وإن اشتبه طهور بنجس حرم استعمالهما إن لم يمكن
تطهير النجس بالطهور، فإن أمكن بأن كان الطهور قلتين فأكثر وكان عنده إناء يسعهما وجب خلطهما واستعمالهما، ولم يتحرى أي لم ينظر أيهما يغلب على ظنه أنه الطهور فيستعمله ولو زاد عدد الطهور، ويعدل إلى التيمم إن لم يجد غيرهما، ولا يشترط للتيمم إراقتهما ولا خلطهما لأنه غير قادر على استعمال الطهور، أشبه ما لو كان الماء في بئر لا يمكنه الوصول إليه. نعم، ذكر الصورة الأولى من الاشتباه وهي اشتباه الطهور بالنجس، وذكر 4 أحكام تترتب على هذا الاشتباه. قال وإن اشتبه طهور بنجس، الحكم الأول حرم استعمالهما، يعني يحرم عليه أن يستعمل الماءين فيتركهما كلاهما، فيترك الماء الطهور والماء النجس. قال إن لم يمكن تطهير النجس بالطهور، أما لو كان يمكن بإحدى الطرق الثلاث اللي سبقت فيجب عليه أن يطهر الماء النجس. فإن أمكن بأن كان الطهور قلتين فأكثر وكان عنده إناء يسعهما وجب خلطهما واستعمالهما. الحكم الأول أنه يحرم استعمالهما إذا لم يمكنه إيش؟ تطهير، إذا لم يمكنه التطهير. الحكم الثاني قال ولم يتحرى. لماذا قال لم يتحرى؟ لأن بعض الفقهاء يقولون يعمل بالتحري هنا، وذكرناه قبل قليل، إذا كان هناك أمارات قريبة على النجاسة عملنا بها، وإذا كان ليس هناك أي دليل على وقوع نجاسة عملنا بالنجاسة. فلا ينظر أيهما يغلب على ظنه أنه الطهور فيستعمله ولو زاد عدد الطهور. والحكم الثالث أنه يعدل إلى التيمم بشرط أن لا يجد غيرهما، يعني ما فيه ماء آخر، ما عندنا إلا ماء طهور ونجس ووقع الاشتباه فيهما ولا يوجد ماء آخر، فنقول يترك هذين الماءين ويذهب إلى التيمم. والحكم الرابع قال لا يشترط للتيمم إراقتهما ولا خلطهما، طبعا إذا لم يمكن تطهيرهما، أما إذا أمكن فقد سبق الكلام فيه، لأنه غير قادر على استعمال الطهور، أشبه ما لو كان الماء في بئر ولا يمكنه الوصول إليه. تفضل. وكذا لو اشتبه مباح بمحرم فيتيمم إن لم يجد غيرهما، ويلزم من علم النجس إعلام من أراد أن يستعمله. هذه الصورة الثانية وهي اشتباه المباح بالمحرم. قال وكذا لو اشتبه مباح بمحرم، مباح يعني ما طهور حصله واشترى، بمحرم ما إيش؟ مغصوب مثلا، مسروق أو نحوه، هذا يسمى محرم، ماء محرم، فهنا يتيمم إن لم يجد غيرهما. ثم قال ويلزم من علم النجس إعلام من أراد أن يستعمله، يعني أنا أو فلان أو الثالث علمنا أن هذا الماء نجس، وكان بالاتفاق نجس بين الشخص هذا والآخر، فنقول هنا يجب أن أخبر من أراد أن يستعمل هذا الماء بأن هذا الماء نجس. ممكن بعضكم يقول قد ورد في الأثر أن عمر رضي الله عنه قال يا صاحب الميزاب لا تخبرنا، أو عبارة عن قريبة من هذا، فنقول هذا في الأصل أن الماء ليس فيه نجاسة ولم يطرأ عليه شيء، لكن أما إذا علم أن الماء نجس فتخبر، لكن الماء الذي تشك هل طرأ عليه نجاسة لا، هذا ما تخبر فيه. لماذا؟ للعمل بالأصل وهو أن الماء طهور، والأصل في مياهنا الطهارة. نعم. وإن اشتبه طهور بطاهر، هذه الصورة الثالثة من صور الاشتباه. تفضل. وإن اشتبه طهور بطاهر أمكن جعله طهورا به أم لا، توضأ منهما وضوءا واحدا ولو مع طهور بيقين، من هذا غرفة ومن هذا غرفة، ويعم بكل واحدة من الغرفتين المحل، وصلى صلاة واحدة. قال في المغني والشرح بغير خلاف نعلمه، فإن احتاج أحدهما للشرب تحرى وتوضأ بالطهور عنده وتيمم ليحصل له اليقين. هذه الصورة الثالثة اشتباه الطهور بالطاهر. قال اشتبه عنده طهور بطاهر، ما طهور بقي على أصله مع ما طاهر رفع بقليله حدث أو طبخ فيه طاهر أو غيره من الصور التي ذكرناها، أمكن جعله طهورا به أم لا؟ أمكن جعله طهورا به يعني بيش؟ بالطاهر. أمكن جعله طهورا به يعني بالطاهر، اللفظة هذه والضمير به يرجع إلى بالطاهر أو لا، يعني بغض النظر، كان يقول بغض النظر هل يمكنه هذا أم لا. فماذا يفعل؟ توضأ منهما وضوءا واحدا ولو مع حصول الطهور بيقين، من هذا غرفة ومن هذا غرفة، يتوضأ منهما كلهما،
ويعم بكل واحدة من الغرفتين المحل ويصلي صلاة واحدة فلا يكرر الصلاة إنما يكرر في الاغتراف. قال في المغني والشرح بغير خلاف نعلمه. بغير خلاف في ماذا؟ في أنه لا يصلي إلى صلاة واحدة وليس في أنه يغترف من هذا ويغترف من هذا، فهذه مسألة خلافية. إنما محل الاتفاق هنا الذي نقله في المغني والشرح في أنه لا يصلي إلا صلاة واحدة ولا يكرر في الصلاة. طبعا قبل قليل لما ذكرنا أنه يلزم من علم النجس إعلام من أراد أن يستعمل، هذه يذكر الفقهاء لها نظائر، فيذكرون مثلا أنه يجب على من علم اتجاه القبلة أن يخبر من يبحث عنها، ويذكرون أنه يجب على من رأى شخصا يأكل في رمضان أو يشرب ناسيا أن يخبره أنت الآن تأكل أو تشرب وأنت صائم. فهذه لها نظائر ولا إشكال. تفضل. وإن اشتبهت ثياب طاهرة نعم في المحل الواحد. نعم في المحل الواحد حتى لأنهم يقولون الغرفة الأولى يرفع بها الحدث أو الثانية لا ندري، وليس معنى هذا أن الغرفة، لأنهم تعرفون أن الذي يرفع الحدث يعني لو أنت الآن توضأت لوجهك مرة واحدة كفى، وليدك مرة واحدة كفى، ولقدمك مرة واحدة كفى. لكن هنا نقول يغترف غرفتين لكل عضو من الأعضاء على اعتبار أننا ما ندري هل الأولى هي الطهور أم الثانية هي الطهور، فنتيقن أنه قد توضأ بماء طهور فنقول لابد من هذا غرفة ومن هذا غرفة. قال فإن احتاج أحدهما للشرب تحرى، يعني لو كان يحتاج أن يشرب من أحدهما فيتحرى وينظر ولا إشكال، لأنه إن شرب من هذا ومن هذا فالأمر سائغ، وتوضأ بالطهور عنده. إنما نقول يتحرى حتى يصل للطاهر، حتى يبقي الطهور للوضوء، فنحتاج التحري هنا لماذا؟ ليبقى الطهور وليس للشرب. تعرفون أن لو اختلط الطهور بطاهر جاز أن يشرب من هذا ومن هذا ما في إشكال، سواء شربت ماء ولا شربت قهوة ولا شربت شاهي الأمر كله، لكن نحن نحتاج التحري حتى نبقي ماء طهورا يتوضأ به. كأنه يتحرى هل هذا الماء الطهور، فنقول إذا الماء الطاهر فيشرب الطاهر ويبقي الطهور، ومع ذلك يتيمم. لماذا؟ لأنه هنا ورد عليه الإشكال فنحتاط للعبادة. تفضل. نعم كذلك في مسح الرأس مرتين، في كل عضو من الأعضاء يفعل هذا مرتين. طيب هذه الصورة الرابعة والخامسة سيذكرها الآن. تفضل. وإن اشتبهت ثياب طاهرة بثياب نجسة يعلم عددها، أو اشتبهت ثياب مباحة بثياب محرمة يعلم عددها، صلى في كل ثوب صلاة بعدد النجس من الثياب أو المحرم منها ينوي بها الفرض احتياطا، كمن نسي صلاة من يوم وزاد على العدد صلاة ليؤدي فرضه بيقين. فإن لم يعلم عدد النجسة أو المحرمة لزمه أن يصلي في كل ثوب صلاة حتى يتيقن أنه صلى في ثوب طاهر ولو كثرت، ولا تصح في ثياب مشتبهة مع وجود طاهر يقينا. وكذا حكم أمكنة ضيقة، ويصلي في واسعة حيث شاء بلا تحر. نعم. هذه الصورة الرابعة والخامسة وليست في الماء وإنما هي في الثياب، وقد يقال لماذا ذكرها المصنف ولا صلة لها بباب المياه؟ هي في الثياب، وربما كان الأقرب لها أن تذكر مثلا في باب ستر أو في باب شرط أو في باب الصلاة، في باب شروط الصلاة في شرط ستر العورة. ذكرها هنا لاتصالها بالاشتباه، لما كان يتكلم عن الاشتباه وأحكام الاشتباه، وكانت الثياب هنا متصلة بهذا الأمر ذكرها، فقال وإن اشتبهت ثياب طاهرة بثياب نجسة يعلم عددها، يعني يعلم عدد هذه وهذه، أو اشتبهت ثياب مباحة بثياب محرمة يعلم عددها. طبعا التحريم في الثياب إما أن يكون لحق الله أو لحق المخلوق. في الثياب تحريم لحق الله في الثياب كتحريم الحرير، ولحق المخلوق كالمغصوب. نعم. فماذا يفعل؟ قال صلى في كل ثوب صلاة بعدد النجس من الثياب أو المحرم ينوي بها الفرض احتياطا. قالوا مثاله
لو كان عنده 10 ثياب يعلم أن 3 منها نجسة، فكم يصلي؟ يصلي 4 مرات. هذا معنى الاحتياط عنده، لأنه هنا يعلم عدد النجس ويعلم عدد المحرم. فنقول ما دمت تعلم عدد النجس، فمثلا عندك 3 ثياب تعلم أنها نجسة تصلي 4 مرات، عندك 5 ثياب تعلم أنها نجسة تصلي 6 مرات، حتى تيقن أنه قد وقع من هذه الصلوات صلاة صحيحة. قال ينوي بها الفرض احتياطا كمن نسي صلاة من يوم. يقول قياسا، يعني كمن هذا ذكرنا الكاف هنا أنها تكون تشبيه يعني قياسية، قياسا على من نسي صلاة من يوم. شخص من الناس تذكر أنه في يوم من الأيام لم يصلي صلاة من هذه الصلوات في هذا اليوم ونسي، هل هي الظهر، هل هي العصر، هل هي العشاء؟ ماذا يفعل؟ يصلي كل الصلوات في ذلك اليوم. قال كمن نسي صلاة من يوم، فيصلي جميع صلوات ذلك اليوم، فجر وظهر وعصر. وبعض الفقهاء قال يصلي ثنائية وثلاثية ورباعية، هذا اختيار بعض الفقهاء، يصلي ثنائية فتقع عن الفجر، وثلاثية تقع عن المغرب، ورباعية تقع عن العصر والظهر والعشاء. هذا اختيار بعض الفقهاء. طيب إذا لم يعلم عدد النجسة والمحرمة، الصورة الأولى أنه كان يعلم عدد النجس والمحرم، فقلنا يصلي بعدد النجس أو المحرم ويزيد صلاة. إذا لم يعلم قال لزمه أن يصلي في كل ثوب صلاة حتى يتيقن أنه صلى في ثوب طاهر ولو كثرت، يعني لو كان عنده 100 ثوب يصلي 100 صلاة. هذا على رأي المذهب. وبعضهم قال يتحرى. وهذا نرجع إلى الرأي الثاني أنه يتحرى، وسنذكر بعد قليل إن شاء الله ضابط في المشقة مهم، أن نخرج أحيانا من القول الراجح إلى القول المرجوح لوجود المشقة. ثم قال ولذلك قال هنا ولو، يعني إيش؟ في خلاف. لما قال ولو كثرت أشار إلى أن في هذه المسألة خلاف إذا كثرت، فإن كثير من فقهاء الحنابلة عند هذه المسألة يختارون أنه إذا كثرت فإنه ماذا؟ يتحرى. ثم قال ولا تصح في ثياب مشتبهة مع وجود طاهر يقينا، يعني عند ثوب، معنى المسألة هذه عند ثوب يعرف أنه لم يشتبه بغيره، لم يختلط بغيره ولم يقع فيه اشتباه، وعند ثياب مشتبهة، فما الحكم؟ لا يصح أن يصلي في ثياب مشتبهة مع وجود طاهر يقينا. يعني عند مثلا دولاب في ثوب معلق يعرف أنه ما اختلط في ثياب، وعند مجموعة من الثياب التي قد لبسها يعلم أن بعضها وقع فيه نجاسة، فنقول لا يصح أن تذهب إلى هذه الثياب مع وجود الطاهر اليقين، بل تأخذ هذا الثوب وتصلي فيه. وكذا حكم أمكنة ضيقة. وكذا حكم أمكنة ضيقة يعني إيش؟ يعني لو كان عنده مكان ضيق واشتبه هل وقع النجاسة في أعلى المكان هذا أو في أسفله أو في وسطه، ماذا يفعل؟ يصلي في كل موضع منه. أما في الواسعة فيصلي حيث شاء بلا تحري. وذكرنا أنه يتحرى. ما معنى التحري؟ يعني قالوا معناها أن ينظر إلى ما يغلب على ظنه، النظر إلى ما غلب على الظن، هذا معنى التحري. وقالوا له شرطان: أن يكون للمشتبهين أصل في الحل، يعني أن يكون أحدهما حلال، ما يصلح أنك تتحرى في شيئين حرام، فلا بد أن يكون التحري إذا كان للمشتبهين لمن وقع في الاشتباه أصل في الحل. والثاني بقاؤهما، يعني أن يكون الاثنين لا يزالان موجودين باقيين، فهنا يقع التحري. والتحري قلنا معناه أن يعمل بما غلب على ظنه، ولهما شرطان: أن يكون للمشتبهين لمن وقع في الاشتباه أصل في الحل، يعني أن يكون، بعبارة أسهل، أن يكون أحدهما حلالا، أن يكون أحد المشتبهين حلالا، فلا يصح التحري في 2 أو 3 حرام إذا يتيقن. وثانيا بقاؤهما، يعني بقاء المشتبهين أو أكثر، أن تكون باقية لم يزل منها شيء. هنا فيه إشكال أورده بعضهم، قال في اشتباه الماء الطهور بالنجس قال يحرم استعمالهما ولا يتحرى، وفي الثياب يستعملهما. وش الفرق؟ هذا الإشكال
أعيد هذه لما ذكرنا اشتباه الماء الطهور بالنجس قلنا يترتب عليه 4 أحكام، تذكرونها؟ بس حتى نصل إلى الإشكال. إيش 4 الأحكام؟ حرم استعمالهما ولا يتحرى، هذا هو المقصود، ولا يتحرى، ويعدل إلى التيمم، ولا يشترط إراقتهما ولا خلطهما. قال هنا لما تكلم عن الماء اشتباه الماء الطهور بالنجس قال لا يتحرى ولا يستعملهما، ولما جاء في الثياب قال يستعملهما، وفي قول يتحرى. وش الفرق؟ أيوة أحسن، أيوة هذا فرق مهم، أن الماء له بدل وهو التيمم، ولذلك قال خلاص نترك هذا ونرجع إلى البدل، لأنه إذا تعذر المصير إلى الأصل رجعنا إلى البدل بخلاف الثياب. قالوا أيضا أن الماء النجس يترتب عليه تلويث البدن بخلاف الثوب النجس. الماء النجس إذا عرفنا أنه نجس تلوث البدن كله، أما الثوب النجس فتبقى النجاسة في الثوب والبدن لا تصل إليه النجاسة. قالوا أن الثوب النجس يجب استعماله لستر العورة، ولذلك أورد بعض الفقهاء هنا إشكال، قال أنتم الآن تقولون ثوب محرم ونجس ويستعمله، لماذا لا نقول يترك هذا الثوب ويصلي عريانا؟ أيوة، لأن ستر العورة شرط مهم في الصلاة. أحسنت. طيب في اشتباه هذا إشكال آخر، في اشتباه الماء الطهور بالطاهر قيل يتوضأ وضوءا واحدا ويصلي صلاة واحدة، وفي اشتباه الثياب الطاهرة بالنجسة قيل يصلي بعدد النجس ويزيد صلاة. وش الفرق؟ أحسن. قال لأن الجمع بين لبس الثياب متعذر لاحتمال أن أحدهما هو النجس، لما نبغاه يريد أو نريد أن يصلي صلاة واحدة مثل ما فعلنا، يعني أن يلبس الثياب كلها، وإذا كان عنده 10 ويكون أحدهما نجس فيكون قد صلى فيه. ثانيا أن الماء فيه اشتباه بين طهور وطاهر، وهنا اشتباه بين طهور ونجس، والأول أيسر. اشتباه الطهور بالطاهر لا شك أنه أيسر من اشتباه الطهور بالنجس، فهنا فرق بين المسألتين. طيب ذكرنا في الدرس الماضي أن بعد ما ننتهي كل باب نذكر بعض الضوابط فيه، وهنا نذكر بعض الضوابط التي مررنا عليها. طبعا هناك قواعد تأتي في العبادات هنا وفي غيرها من الأبواب، مثل قاعدة الأمور بمقاصدها، اليقين لا يزول بالشك أشرنا إليها، المشقة تجلب التيسير، وذكرنا هنا مسائل في المشقة قبل قليل، المكروه إذا احتيج إليه زالت الكراهة، عرضنا على هذه القاعدة، الواجب عند الاشتباه العمل بالأحوط في مسائل الاشتباه قبل قليل، كل عدد فدليله الاستقراء، لما ذكرنا أقسام المئة 3 قلنا دليلها إيش؟ الاستقراء. وهذا اللي بذكرها الآن، ما كانت المشقة فيه عامة لكل الناس، ما كانت المشقة فيه عامة لكل الناس أخذ فيه بالتسهيل على الناس ولو كان بالقول الأضعف. ما كانت المشقة فيه عامة للناس أخذ فيه بالتسهيل على الناس ولو كان القول فيه هو الأضعف. التعبدات يضيق فيها على ما ورد به النص، التعبدات يضيق فيها على ما ورد به النص. هذه قواعد مهمة، يعني تذكرون قبل قليل ذكرنا مسألة التعبد اللي هي غمس يد المكلف القائم من نوم ليل في الماء، تعبدية، وذكرنا في الدرس السابق أيضا مسألة تعبدية. فالتعبدات يقتصر فيها على ما ورد به النص ولا يتوسع فيها. ضوابط المياه، القاعدة هذه: ما كانت المشقة فيه عامة لكل الناس أخذ فيه بالتسهيل على الناس ولو كان القول هو الأضعف. إذا صارت المشقة عامة للناس كلهم فيؤخذ بالأقل اللي فيه تيسير على الناس ولو كان هو قولا أضعف. ولذلك تعرفون بعض الفقهاء يختار أن من وقع في الفعل فيفتى حتى بالقول المرجوح. من وقع في الفعل، يعني مثلا جاء واحد يستفتيه قبل أن يقع في الفعل فتفتيه بالقول الراجح عندك، لكن إذا وقع في الفعل وصار منه فلا إشكال أن تفتيه بالقول المرجوح. نعم. من الضوابط في باب الماء ينقسم إلى 3 أقسام ذكرناها، طبعا ضوابط معناها على المذهب،
ثانيا الطاهر يعد عدا ولا يحد حدا. ثالثا النجاسة لا تزال إلا بالماء على المذهب طبعا. رابعا الماء الجاري كالراكد، في المذهب أن الماء الجاري كالراكد. خامسا الماء لا ينجس إلا عند انفصاله، الماء لا ينجس أو لا يحكم عليه بنجاسة أو طهارة إلا عند انفصاله، الماء لا يحكم عليه بطهارة أو نجاسة إلا بعد انفصاله. هذه ضوابط مهمة، أنت لو أخذت ضابط من هذه الضوابط ورجعت تنظر تطبيقاتها أو شيء من هذه القواعد تجد أن اجتمع لك إن شاء الله أصول الباب هذا. بهذا ننتهي من الكلام على الباب الأول الذي هو باب المياه.